وحنا وحده برك رجعنا للبسمه ونفرحوا معها سورتو كي تربح هي الشبيبه وهي لا جي اس كا وربحت البارح هدف مقابل صفر امام لونتونت في ماتش هاويكلو انا في بولوغين بدون جمهور. نذكروا بلي داخله في اطار العقوبات اللي سلطت على شبيبه القبائل بعد الماتش اللي كان امام شباب الوزداد في اول نوفمبر في تيزي وزو. اون فون بارلي جوستومون في هذا اليوم نهضروا على الشبيبه ونهضروا على هاد لي سوكسي نهضروا على الشامبيونز ليغ نهضروا على الميركاتو نهضروا كذلك على واحد لا بوليميك راه هاد اليامات في تيزي وزو كي بور نو ريبوندر جوستومون على هاد الاسئله الاكسبير en la matière ومعروف على الفرون بارلي ديالو ومعروف كذلك على الصراحه ديالو باسكو lui quand il parle bah tout le monde écoute وكي يقول حاجه bah ça passe pas inaperçu et tout le monde reprend parce que il a ماشي il a pas froid aux yeux mais على حسابه هو لازم الحقيقه تنقال في وقتها وفعلى كل شيء باش اذا كان حبينا نلقاو حلول جوستومون ونحاربوا توت فورم دو فيس في كره القدم وفي البطوله ديالنا. هذا واش لازم الكره الجزائريه دوكا في هذا الوقت؟ C'est ce qu'il nous faut. Il nous faut des في هذا اليوم وفي هذه السنه وفي هذا الموسم وفي كره القدم الجزائريه. شريف من اللي ضيفنا في هذه الصبيحه راهو معنا على جو راديو اون اكسكلوزيفيتي كوم دابيتود. جا قبل انطلاق الموسم وجانا بعد المباراه اللي كانت البارح هنا في العاصمه جي اس كا فاس لونتون دو سيتيف 1-0 بور لا جي اس كا. سيتي اون بيل فيكتوار. صباح الخير شريف بلال. صباح الخير عليكم. بونجور السلام عليكم. مرحبا يساك. يسلمك مأزول فيك. ميرسي بوكو يعطيك الصحة اللي قبلت تجينا في هذه الصبيحة. On sait que la soirée a été quand même longue البارح. Victoire تاع لا جي اس كا. Un peu difficile la victoire تاع البارح شريف من لا صح. لا فيكتوار تاع البارح جاتنا واعره بزاف باسكو سيت ماتش ابري لا كوب دافريك سيت ماتش à huis clos à l'extérieur. ثاني ستيف ثاني ستون ايكيب ثاني كورياس. الحمد لله on a réussi ramener 3 points. هذا هو l'essentiel تاع الماتش تاع البارح. Alors à huis clos oui هاد المقابلات ولا المباراة اللي تلعبت بدون جمهور داخله في اطار تاع العقوبات اللي تسلطت من طرف الرابطة على شباب القبائل. ابخي واش صرا في ستاد 1 نوفمبر نهار الماتش فاس او سي ار بي. هذيك هي عطاونا لا كوميسيون تاع لا كوميسيون ديسيبلين تاع لا ليغ عطاونا دو ماتش على الاكستيريور ودو ماتش à huis clos ثاني على الانتيريور. بدينا بلي ماتش على الاكستيريور والبارح لعبنا مع ستيف الحمد لله فزنا في المقابله وان شاء الله دوك on va se concentrer في الشامبيون. Alors je crois savoir que كاين ان ريكور نورمالمون بالنسبه لهذا الشيء. vous avez fait un recours باش ينقصوا لكم من لي ماتش à huis clos. درنا الريكور لا كوميسيون ديسيبلين تاع لا فاف. جو بونس نستناو الفيرديكت بالك اليوم ان شاء الله يخرج بالك ينقصوا لنا بالك يديروا لنا دو ماتش à huis clos دو ماتش بالك افيك سوسي ان شاء الله دوك نشوفوا واش يخرج في لا كوميسيون تاع ديسيبلين تاع لا فاف. ولي شوا تاع بولوغين انتوما اللي خيرتوه؟ حنا اللي خيرنا بولوغين. لا بولوغين يناسب الملعب تاع تيزي وزو ثاني شغل ربحنا عليه العام هذا ربحنا على بولوغين. ثاني عندنا دوطر ماتش ثاني اللي راح نلعبوهم في بولوغين. سيتي بريباراسيون لي ماتش اللي جايين ثاني نلعبوهم في بولوغ. الوغ نهضروا بلي ولا نعاودوا نرجعوا لهذه المباريات اللي تتلعب خارج تيزي وزو ولا بدون جمهور كذلك. سي سانكسيون تاع الاعتداء ولا نقدروا نقولوا لي ديباسمون اللي صراو في ستاد تاع 1 نوفمبر فاس او ماتش دو لا جي اس كا. يا يو دي ديكلاراسيون ابري هذا الماتش. يا يو اون غروس بوليميك ثاني على هذا الشيء. سيغتان ولا كانوا يقولوا ولا vous avez aussi déclaré بلي سي peut-être aussi des gens اللي راهم يكومبلوتيو contre la JSK ولا سي aussi un clan تاع l'ancien président. ومن بعد يا يو دي ريبونس تاع l'ancien président اللي هو مشرف حناشي اللي قال شو مالاد مانيش هنا جو نموكوب با دو سا مانيش لاهي بهذا الشيء. اليوم العقلاء تاع تيزي وزو لي ساج دو تيزي ابل ا اون ديسكوسيون اون ريكونسيلياسيون بينك وبين حياتك في هذا الشيء. انا نقول ديبي انا نهار جيت لا جي اس كان وين هضرت معاه ريحت معاه جو بروبوزي بوكو دو شوز. هو ما n'a pas accepté. هو n'a pas accepté déjà كي خلا لا جي اس كا ديبي ديبي سيزون مازال ما بدينا الريكروت كي بدينا الريكروتمون كي بدينا ستاج كان يخلط كان يجتمع مع الناس باش زعما يقول لك اون فا ديسكوتي ملال وعملت لا جي اس كا فوالا سي سا برويتي ديالو. جو بونس انا اليوم هو ديبوزا بلانت انا ديبوزيت بلانت ويا خويا العداله تفصل بيناتنا. دونك خلاص انت قررت تروح لا جوستيس. يا بلو دو ديسكوسيون ما كاش خلاص ما فتحش كاع الابواب تاع النقاش دركا. ماشي مع واحد تقدر دير معاه الاخر تصالح.
كان يروح المينيست، كان يروح عند دي جي اس يقول لهم جو في ريبروندر لا جي اس كا، لازم نحو من لا ستان دونجي بور لا جي اس كا. وين بزاف الى توشي محسوب الى توشي بزاف مون امور بروبر، انا هذه حاجه ما نسمعهالوش. وعندي ثاني شاهد اللي كان يعيطوا لهم باش زعما يستعملوا لي ريزو سوسيو وين يتلاقاو باش زعما يديروا لي ريونيون، باش زعما يديروا اون ديستيتيسيون الملال. Alors justement, نهضروا على المواقع الاجتماعية. كاين يا بوكو دو بيرسون على لي ريزو سوسيو اللي راهم يسون تران كريتيكي لي شوا تاع لا جي اس كا، لي ريكروتمون تاع لي جوار. كاين ان جوار اللي راهو اون في بور البروشان ميركاتو. المواقع الاجتماعية راها عقاب هاد الجوار ان تي بو ديزون ماشي ان تي بو بزاف، باش ينقصوا من قيمته، باش يشكوا شوية في الاختيارات تاع الشبيبة. انا جو بونس ديبي الديبي دو سيزون عندنا اون ديريكسيون، عندنا ستاف تكنيك، حنا اللي نجيبوا لي جوار، حنا اللي نصرحوا لي جوار، ماشي لي جون اللي راهم في لي ريزو سوسيو. هادو هادو لي سون تان دو كاسي لا جي اس كان ديريكتومون، باسكو ام يغلطوا بزاف في الناس. وحنا الحمد لله لونطام تاع لا سيزون كانت تري بيان. لا كاليفيكاسيون تاع لا شامبيونز ليغ دافريك هي لا ريبونس ثاني. هذو الناس اللي كانوا يشكوا في لي جوار اللي جبناهم في الميركاتو. جو بونس كو لعبنا دو ماتش افيك دي غروند زيكيب، الحمد لله كاليفينا. شفتوا لي كونديسيون اللي كنا فيهم في لافريك، مي على فان كو تكاليفينا لي بول. هذا هو لو بروميير اوبجيكتيف اون لا ريوسي الحمد لله. دوك مازالنا دوك الشامبيونا، انا مكونسونطريين الشامبيونا ان شاء الله هذا العام يكون عندنا ان تيتر. هذا هو لوبجيكتيف تاع الوغ شيف ملال. كي نعاودوا نرجعوا على الحوصله ولا على واش ندار في الشبيبه ملي لحقت نتايا، سي كو صافي 10 ما رحناش لا فاز دي بول، صافي 10 ما لحقناش لهذا المستوى في الافريقيا، الوغ كو حنا كنا الجامبو جات واحد الوقت. كيفاش انت راك جوستومون سي كوا لوبجيكتيف ولا كومون اي لا رياكسيون تاع ديجا تاع الستاف تاع لا جي اس كا اي الكوميتي اوتور؟ انا دوك انا ما فهمت والو. دوك راني دوك سيما اون اني ديمي، دوك مازال ما وصلتش 2 في لا جي اس كان. نهار لقيتها في الطريق، لقيتها اونتر ديما في الطريق اونتر ديما دي فوايو اللي كنت مغلوقين، دراهم ما كاش. ونلعبوا لا ريليغاسيون، سلكنا شافوا كاع الناس سلكناها من لا ريليغاسيون، رحنا لا فينا لا كوب دالجيري. ابري دوزيام بلاس شامبيون فوالا ديبي دو لاني شفتو. انا بور موا سي دي شامبيون، باسكو على بالكم واش صرا، سي دي شامبيون مورال على بالكم واش صرا. ومن بعد ولينا لا شامبيونز ليغ دافريك، درنا لونطام اونطامينا لا سيزون مليحه العام هذا. جو بونس كو ما كاش دوك نحكي من قبل نقول ندير كاع هكا يقولوا لي هذا كذاب، هذا ما يعرفش، هذا جا غير يهضر. دوك الحمد لله الخدمه قلنا توجور الخدمه ولا الفوتبول يتلعب سير لو تيران. دوك حنايا التيران والاخر لي ستاتيستيك اللي راهم يهضروا. انا ما فهمتش ولا كاين ثاني واحد خير مني عنده لي مويا عنده دوطر زيدي يا خويا مرحبا به. حنايا فامون بوسي انا نروح نخلي واحد يخدم اكثر مني وراه مشكل. انا جي اوكان بروبليم، انا جو في افونس يعني نشوف بعيد، ما رانيش نشوف غير عندني في. الناس ما تفهمش، ما عندهمش كيما يقول لك. انا ما نخلي حتى واحد ديجا يدخل لي في الاخر في الانجيرونس لا جيستيون ديالك، لا جيستيون ديالي ما نخلي حتى واحد، باسكو يا ان ستاف تكنيك يا ان ديريكسيون. حنا اللي نسيروا الفريق، ماشي لا ريو، سي با لا ريو كي جا ولا لي ريزو سوسيو. هذو لي ريزو سوسيو انا نقولها لهم، هذو ام يكسروا، هذوك هما دوك العنف اللي صار في تيزي وزو جا من عندهم، باسكو اون ديفات كي يكون اون ايكيب خير منك ربحاتك يا خويا. هذا هو الفوتبول كيما ربحنا على الاكستيريور كونتر بارادو، جات سيربي ربحت لعب خير منا، مبروك عليهم. حنا ثاني نروحوا على الاكستيريور نربحوا، صافي كي نربحوا على الاكستيريور ثاني يقتلونا. جو بونس كو اللي ما يقبلش لا ديفات ولا ماتش نيل سي با لا بان يجي للستاد ولا يسيبورتي لا جي اس. الوغ اوبجيكتيف في لا تشامبيونز ليغ وين راكم حابين توصلوا؟ صاي لوبجيكتيف اللي اتان لي بول. دوك حنايا كاين تيراجو سور لو 9. حنا توت فاسون اون فا جوي نو شونس افون، نروحوا بعيد ان شاء الله في لا شامبيونز ليغ دافريك واللي جات مرحبا بها. هذه هي بريزيدون نعاودوا لي واحد لو بوين اللي كان نطمه رياض مقبله تاع بون لي بون ريزولتا اللي راهم يصراو ديبي سيزون 4 في الكلاسمون دوكا 1 بوين لا بروميير بلاس ولا لي ليدر اللي راهو تاع الشامبيون دوكا سي ال بي نوتامون. دوك نهضروا على لا تشامبيونز ليغ ثاني لا كاليفيكاسيون هيستوريك، خلينا نقولوا بعد المعاناه اللي كانت صارت ديرنيامون. بروميير ايشاك تاع لا سيزون 5 جورني مع السي ار بي، قلنا باللي ديبي سيزون يافي خلينا نقولوا كلون اللي كان يدور على الجي اس كا ويستنى غير هذيك لوكازيون وين طيح الجي اس كا باش يهضر عليها. دونك ما نقدروش نقولوا باللي اون بيرسون
ديغيغ 30 واحد اللي كسروا كرياج وصدموا التيران وكلش. دونك فريمون يا ناس بزاف راهي تخلط ويدير مشاكل في جي اس كا ماشي. دونك انا كان اون سول بيرسون باسكو ثاني ما تنساوش باللي كان قطعت كاع عليهم كيما يقول لك. كاين الناس اللي عندهم لي ديزانتير، كاين الناس اللي كانوا يدوا الدراهم، كاين الناس اللي كانوا يدخلوا الاستاد باطل، كاين الناس اللي يحبوا لا تريبيون اوفيسيال تو سا. انا هذه غلقتها لهم كاع. دوك قلتها لهم اللي يحب لا جي اس كا لازم يخلص باش يدخل يشوف الماتش تو سا. هذا قال لك جا عام ونص حب يغلق علينا، دانا لا جي اس كا داها لا بروبريتي بريفي تاعو، ما يخلي شغل ما خليت حتى واحد يتقرب ولا كيما يقول لك يدير لابريسيون علينا كيما كانوا يديروها بكري، يديروا دي باكي دي تيكي ولا اللي يخدموا في الباب ثاني يعاودوا يديروا تو دو تيكي تو سا. انا غلقت زيارت على هذا الشيء، هذا ثاني ديرونجات بزاف الناس. وين ديسيبلين بصح اللي نشفاو عليها ولا اللي نشدوا بارابور لهذا الشيء شريف ملال، سي كو لو بوبليك ثاني ا شونجي. البوبليك تاع الشبيبه تغير، تبدل، الناس ولا تحبط تجي للستاد تشوف الماتش اون فامي يعني. وعاود ولا تروح تاع الرياضه وتاع كره القدم، الشيء اللي مازال ما لقيناش في ملاعب اخرى. سادير كو او مومون انا تخن لوتي كونتر لا فيولونس في لي ستاد دون دوت فيل ولا دون دوتر ستاد، لا جي اس كا حلت لي ستاد ديالها او فامي، حلت لي ستاد ديالها ان بوبليك كومبليتمون ديفيرون. انا من نهار جيت جوستومون سي سافي بارتي دو مون بروجي، وين قلت دوك لازم الوقت وين نخلوا لي فامين اون فا ابلي او فامي باش يجوا للستاد باش نحوا لا فيولونس، باش نحوا ثاني الكلام اللي ماشي مليح في لي ستاد. جو بونس خدمنا شويه في هذا الشيء. سيت اني كيما شفتوا في ديبيت افون لونطام دو لا سيزون ديجا بداونا في بجايه وين سبونا وين ضربوا لا تريبين اوفيسيال تو سا. اون لا غاني الماتش كونتر المريخ 0، مي شفتوا البيبليك كيفاش رياجا. كاينين مانيبيولاسيون، كاين حاجه مشحونه. انا جو بونس كو انا جيت لا جي اس كا باش نخدمها دون باش نرجعها سور لي راي، ثاني نبنيها سور دي بون باز. هذه هي الحاجه اللي رانا نخدموا فيها. جو بونس كو لو كان هذو الناس كاين باسكو كاين 80% تاع لو غران بوبليك تاع لا جي اس كا او معايا المو سوتيان شاك جور يعيطوا لي قلنا انا معاك ما تفشلش تو سا. كاين ابي لي 10% ولا لي 15% اللي ما عجبهمش الاخر تاعي، باسكو انا ما نخلي حتى واحد، ما نخليش واحد يدخل لي في لا جيستيون نتاعي، ما نخليش. سي با لا ريكي كوموند، تبدلت الحاله سي بون. كاين بكري صح سي لا ريكي كوموند. دوك انا اللي نكوموندي، انا لو بريزيدون، عندنا اون ديريكسيون، عندنا ستاف تكنيك، حنا اونسومبل، حنا اون ديسيد اونسومبل pour l'intérêt de la GSK. دوك انا نريكي ما يقدرش واحد يجيب لي ان جوار يمبوزي لي ان جوار، ولا واحد يقول لي يكتب في لي ريزو سوسيو يجيب الجوار هذا نجيبو. انا ما نجيبو ديجا، انا ما نجيبوش. فوالا شريف ملال، انا نخمو ديجا على الميركاتو ايفرنال ولا مازال؟ انا ما نحبش كاع هذه الكلام الميركاتو ايفرنال، غير كيما خرجنا من الميركاتو هذا تاع الصيف تاع الديبي سيزون. عندنا 27 ولا 26 جوار، عندنا ثاني لي زيسبوار. دوك لونترينور عنده لو شوا. دوك مازالنا الوقت باش نخمو، غير كيما بدينا لا سيزون باش نفشلوا لي جون هادو. جو بونس عندنا بزاف الوقت، مازال 3 موا باش نلحقوا الميركاتو ايفرنال. تما نشوفوا خصنا ولا ما خصناش. انا ما نحبش ديجا نكسر لو جروب اللي راني فيه. دوك جوستومون نديروا لهم لي موان، نعاونوهم نشجعوهم. بالك ديسي الميركاتو نجيبوا ولا جبنا بالك نجيبوا ان سول جوار، سينو عندنا لو شوا في لي زيسبوار، عندنا لو شوا في ليكيب بروميير. كاين اسماوات؟ انا ما نحبش الاسماوات، انا نجيب دي جوار موان ديسيبليني. هذوك هما لي جوار اللي تبروغريسيو، هذوك هو لي جوار اللي رايحين يجيبونا بلوس. كيما اليوم عندنا اون ايكيب جوست موان كي بروغريس. عندنا ثاني لا ماس سالاريال ماهيش كبيره، راكم تشوفوا بليك لا كونجونكتور اكتويال لا كريز تو سا. الحمد لله اون جير يعني المشكل تاع لي سالير في الكلوب ما كان ما نسبوز ميم با، يعني اون بارل ميم با. سي ان بتي بو كاين كالك روتا مي اون جير تري بيان بارابور اوز اوتر زيكيب. انا نو سوم لي ميور. الوغ نعاود نرجعوا على ان دوسي اللي كنا هضرنا عليه بزاف في الصيف ولا في لا سيزون اللي فاتت، سي ليستوار دافير فيستون اللي ابارمون ا سيني في ان كلوب ايجيبسيان. وي صح، فيستون سيني في ان كلوب ايجيبسيان. حنايا فيستون اون لا اتاكي ديجا لا سي ال هنا في الجزائر، باسكو نهار سينيا الكونترا مع لا جي اس كا
وين كي يكون عنده ان بروبليم لازم يروح قبل لاسي لاجيريان ومن بعد يروح للفيفا. حنايا اون اتاكي في الفيفا وفي لاسي لاجيريان. جو بونس انا نستناو الفيرديك تاع لا فيفا. لا جي اس كا بكري ولا من اللي نشفاو عليها حنايا كانت مدرسه على كل حال بالنسبه للاسماء الكبيره تاع كره القدم. اجوردي واش هي لا بوليتيك تاع لو كلوب ولا بور لا فورماسيون تاع لي جون ولا لي فيوتور جوار. لا جي اس كا بالك composera l'équipe ديالها les seniors à partir des joueurs qui vont être formés تما. بيان سور هذا هو لو بروجي. عندنا جبنا فورماتور فرونسي كاين معاه محي يونسي. رانا نخدموا جوستومون وين العام هذا زدنا باغ اكزومبل كان عندنا 6 ديسيبلين زدنا زوج الاخرين دوك ولينا 8 ديسيبلين. رانا نخدموا بزاف مع لي جون. درنا لهم لي مويان. وين العام اللي فات طلع لنا ثاني 3 تاع لي جون. جو بونس كي جيت ثاني زدت طلعت لي جون. جو بونس ديسي 3 يكون عندنا برودوي بيور تاع لا. ان شاء الله. بوركوا علاقه بالرابطه المحترفه الاولى الثانيه. رانا شفنا بلي كان الحديث ايامات اللي فاتت على لا نوفيل كومبوزونت ولا لا فورمول جديده صيغه جديده تاع الرابطه المحترفه. شريف من لا لون بونس كوا واش رايك في هادشي؟ انا نقول ديجا اليوم نحكوا ثاني بصراحه. اليوم ديجا 16 ايكيب باش يبروغراميونا لي ماتش. ديجا ما عرفناش ديجا وقتاش نلعبوا. ما كاش لي ستاتيو سا 18 ايكيب. جو بونس يكون عندنا ثاني مشكل كبير افيك 18 باسكو ما كاش لي ستاد ولا بروغراماسيون ما راهيش مليحه. اون بارلون ستاد تاع بوخلفه وراه لاحق. الستاد تاع بوخلفه دابري لو مينيستر قال لك مارس 2020 باش يوجد الستاد تاع بوخلفه. اكسيلون بارفي. نستناو في هذا الاستاد. الرابطه المحترفه الثانيه راح تنقسم على زوج تولي ما توليش محترفه. تولي القسم الثاني اللي هو مع سونتر است سونتر اوست. Et pour ça, Chérif Milal, est-ce que ça va changer quelque chose? Non, ça va pas changer quelque chose. Donc là, شغل كي يوليو l'amateur, ça veut dire que ما يكونوش دراهم بزاف. لي جوار ثاني بالك اللي دوك يولي شويه جوار ثاني يخاف بزاف. ماشي كيما بكري جوار يجي ان جوار يدير لك ان سالير استرونوميك. دوك كي يكون غير 18 ايكيب ça veut dire l'équipe qui تحبط 2 ans تولي من بعد amateur. Je pense que يعني مليحه parce qu'on peut pas déjà on n'est pas dans un vrai professionnalisme هنا في الجزائر parce que déjà même les statuts تاع le registre de commerce tout ça on peut pas commercialiser beaucoup de choses, on peut pas faire beaucoup de choses, on peut pas ما نقدروش نكونوا اوتونوم نجيبوا دراهم وحدنا. توجور حنايا نو سوم اتاشي باغ اكزومبل لي كونفونسيون تاع ليتا اتاشي لي سبونسور بزاف. هذا هو المشكل تاع الفوتبول الجيري. بريزيدون دوك شفنا ديرنيامون زتشي وحتى برناوي ومدوار بون اعترفوا باللي فشل الاحتراف لهنا في الكره الجزائريه. اسكو جي اس كاين فيه احتراف في الاونه الاخيره ولا لا؟ حنايا من نهار جيت حنا جبنا ان ديريكتور تكنيك اللي هو الشاي اللي عنده غراند اكسبيريونس في لافريك ولا في اوروب. جو بونس كو اون اساي ديتر دي بروفيسيونيل. ديسي بالك 6 موا تو سا راح نكونوا ان فري كلوب بروفيسيونيل باسكو درنا كاع لي مويان نيسيسير باش نكونوا ان فري كلوب بروفيسيونيل. حبيت برك نعرف شريف ملال قبل ما نمر الميكرو لشريف حدادن تاع ليميسيون بالون سبيسياليزي دون الفوت. جوست لو ديسكور ولا الحديث اللي كان ولا لي مو كو فوزافي يوتيليزي باسكو فوزافي روبيشي اوقاسي والبارح مركا يعني كيفاش كان سيتي كوا ليليمون؟ جو بونس كو اوقاسي صح. انا جي لي ديكلاري شون هذا صارت هذوك المشاكل وين قلت اوقاسي خلاص شغل خلاص بور الفيلاج ياسكا. من بعد عاود فطن عاود جاني اوقاسي جاتني لا فامي تاعو جاوني بزاف الناس وين عندي اون ديسكسيون تاتات مع اوقاسي اللي قال لي خلاص سي بون. ثاني وليدك كي يغلط لازم تسمح له ثاني. جو بونس اليوم ثاني كريتيكا وانا رجعنا وقاسي اليوم وقاسي الى دوني لا ريبونس لهذوك اللي كانوا شاكين فيه. جو بونس كو وقاسي راح يكون ان كرون جوار ان شاء الله دون لو فيتور. انا ما نكذبش عليك نتبعوا بزاف نعاونوا بزاف باش يولي المستوى تاع اللي عنده ان شاء الله. يعطيك الصحه بريزيدون شريف حدادن. صباح الخير. بونجور. صباح الخير عليكم كامل. صباح الخير شريف. رياض ميرسي بور سيت انفيتي دو مارك. يعطيك الصحه
بارك الله فيك. كنت وعدتني البارح وكنت كنت وعدك. صباح الخير يا بريزيدون. بالخير. عبيت نولي لك جوست اون بتيت كاستيون اللي كي دخلت مقبل طرحها لك رياض وكذلك صالح. واش ما يخليش اليوم فريق شبيبه القبائل يكون عنده اون بوتيك اوفيسيال؟ نعرفوا القاعده الجماهيريه تاع الشبيبه. لو كان زعما ليكيبمونتي تاعكم اللي هو اديداس يقدر يكوميرسياليزي جوست لي مايو تاع لا جي اس كا، جو بونس سي نونطري دارجون انورم للكلوب. علاش اليوم ما كاينش اون بوتيك اوفيسيال في كامل تيزي وزو الوغ كو لي مايو نلقاوهم ايباربي ان بو بارتو؟ لو كان انا حاب نشري المايو تاع جي اس كا ما نلقاش ان بوان دو فونت ديريكتومون في تيزي وزو ولا في العاصمه، ولا نعرفوا انصار شبيبه في 48 ولايه. جوستومون هنايا اون ريكوبيري الساكل تاع تيزي وزو اللي كنا رايحين نديروه اون بوتيك. نهار بدات خلوطه الناس كاع شغل جبدنا شويه باسكو راح نديرو ان انفستيسمون كبير. هذاك اللي خلانا جبدنا شويه 2 موا، جبدنا شويه اللي رايحين دوك نديماريوها. اون لونسي ديجا لي طرافو في السيركل هذاك السيركل القديم تاع لا جي اس كا، وين انا ثاني ريكوبيريتو كانوا الدواهي لون سكواتي، وين انا ريكوبيريتو باش تكون لا بروميير بوتيك اوفيسيال في تيزي وزو. ماشي غير في تيزي وزو نديرو، حنا نديرو ثاني في بجايه، نديرو ثاني في الجي، نديرو في وها، نديرو بوكو دو بوتيك ان شاء الله ديسي فان سيزون راح يكونوا بوكو دو بوتيك هنا في الجزائر تاع لا جي اس كا. مينيموم نديرو 5 بوتيك. صح. في ظل الضائقه الماليه اللي عايشينها الفرق اليوم، اسكو سبا ان مونك غاني دوبي الديبي دو سيزون؟ دوك المشكل اللي كاين لازم نحكوا صراحه. المشكل اللي كاين هنا في الجزائر كاين بزاف لا كونطا فاسون. دوك كي نشوف نمشي في تيزي وزو ولا نمشي في الجي، ديجا لي مايو هادو اديداس اللي الشغل اللي رانا نلعبوا بهم تلقاوهم كاع دون دي ماغازان. هذه حاجه اللي لازم حنايا نخدموا باش نحو لا كونطا فاسون، باسكو ميم اللي كان نبيعوا نخرجوا لي مايو ما يشروش المايو ولا 6000 دينار ولا 5000 دينار بارابور المايو اللي هم يبيعوا هذوك كونطا فاسون ب 1500 ا 2000 دينار. هذا هو المشكل تاع. انا كنت استقبلت انصار اتحاد الحراش اللي راهم ماهمش في احسن احوالهم، وكانوا قالوا لنا بلي لو كان جبدوا ليكزوم تاع سي ار بي، لو كان اتحاد الحراش يسيني افيك ان ايكيبمونتي كبير ويكون لو مايو اوفيسيال حتى 12000 دينار ولهذاك هذيك المبلغ يعاون بها الكلوب، يشريوه باش يصير كل كلوب. اكزاكتومون قادرين نديروه. مي بون سي اون بون كيسيون. نعاود نولي. تسمح لي برك رياض. روح اسمع. مادام راك هنا بيسك راك معنا، الوغ اسمح لي اون باسي كوميم اون باج بوب جماعه، باسكو راه مازلنا معكم على جو في جو الصباح. اون فا ديبوردي، اون فا زيدو ربع ساعه. البرنامج اللي جا جوست ابخي باسكو سي با تو لي جور كون لا شانس دافوار شريف ملال معنا، بريزيدون تاع شبيبه القبائل، وشريف حداد معنا تاع ليكيب بالون. كان البارح معكم عشيه خطار واليوم الصباح الحق لنا بوغ اتر افيك نو رونديفو. يعطيك الصحه انكور اون فوا رياض دوني سيت شانس، باسكو شحال وحنا نجريو على مور شريف ملال بون ابا يو كونتر دو فوا في جو الصباح. اكزاكتومون. هكا ربحني 2-0. وكذلك بريزيدون باش نقول لك اتصلنا بعديد من اللاعبين تاع الشبيبه باش يكونوا حاضرين في الحصص تاعنا. اشاك فوا يقولوا لنا لا ديريكسيون دو كلوب نوز انتردي دالي سور لي ميديا، الور كو نورمالمون يا اون سيلول اللي يتكلموا فيها اللاعبين في كامل انحاء العالم. علاش؟ لو بروبليم دوك كي خليناهم العام اللي فات كاين لاناشي، كاين ثاني لي جوار سون با بريباري باش يهضروا في لي ميديا، كاين دي كيستيون ما لازمش يريبونديو عليهم. هذا هو على جال هذا اللي خليناهم ما يجوش لي ميديا. عندنا لا سوليد كومونيكاسيون تاع الكلوب، جو بونس كو كي يكون عندنا لا كونفيرونس دو بريس وين لونترينور ولا ان جوار ولا دو جوار يهضروا، سينون اون لي ليس با يجوا لي بلاطو باسكو كاين دي كيستيون بياج، كاين دي كيستيون ما لازمش يقيسوا الفريق انديريكتومون، ما نخلوش لي جوار يروحوا بزاف لي. Vous préservez vos joueurs, donc c'est tout à votre honneur. عندي deux petites questions طلعتهم رياض اوف. كاين الكوتش نور الدين سعدي اللي يخدم معنا في جو راديو في حصه بالون، اللي كان عاود ولا لنا ماشي خير خطره، وحبيت نعطي لك حق الرد على لو باركور تاعو شبيبه القبائل اللي قعد شهر وكان غاتو بزاف وين خرج من الباب الضيق. كان عطانا هو دي زيكسبليكاسيون. نحب نعرف نظره شريف ملال اتجاه لو ليمونجاج اللي صرا تاع نور الدين سعدي، وين ما عطينالوش فما عطيتهولوش وقت شهر وشهر. نيمبورت كيل اونترينور جو بونس ما يكفيش. جو بونس نهار جبت نور الدين سعدي دو فاسون حنايا بور موا نتفاهم معاه تري بيان. Il dit beaucoup de bien de vous. لا سيباراسيون دارت ان لاميابل. هو ابري لو ماتش تاع البارادو اللي خسرنا البارادو، هو ديجا لي دوموند لي باش يروح. قال لي جو بو با ترافايي
dans cette situation وين كي خسرنا ماتش كونتر البارادو كانت دي انسيت envers la direction envers l'entraîneur envers les joueurs tout ça جا عندي قال لي انا جو ما نكملش من بعد كمل دو ماتش وين حنايا درنا باسكو كنا شغل ما جابش ديكليك c'est un grand entraîneur il a une grande expérience à l'échelle nationale ou internationale le football واش نقول لك الفوتبول سي با فاسيل دوك كنا في ديبي سيزون ولا في الميليو دو لا سيزون كنا في الفان دو سيزون وين حنايا لازم نسلكوا ليكيب طول لي موان لازمنا واحد كومونيكاتور اللي باسكو دي فوا لي جوار تاعنا يحبوا بزاف لا بريسيون سعدي ما يديرش بزاف لا بريسيون على الجوار باسكو يعرف الميتي هذا مليح وين لا سيتياسيون وين جا هو سي لا سيتياسيون صعيبه بزاف ونقول انا جي دي بون ريلاسيون افيك كوتش سعدي نو باش نقول لك بريزيدون يدي بوكو دو بيان فو سو لا فاسون اللي جيت بها واللي كانت عندك النظره اللي كانت عندك كي لحقت لشبيبه القبائل واش كنت قلت له في الديسكور تاعك كي كوم فو لافي انغاجي بور بروندر لي رين دو لا جي اس كا ابخي بون سا سي مال باسي كان عنده نظره كنت حاب تكون عندك حق الرد باش نكونوا تري كلير سور سيت راديو اللي تعطي الكلمه للطرفين. ديرنيير كيسيون رياض وخلاص والله تفضل خلاص ماذا بك والله ما نزيد نجي صباح. لوتيل كي دوفي اتر مع ستاد في الكومبلكس اللي بالك ديتها لك صالح باسكو جيتي انسبيري بار توا علاش فيغور بلو دون لو بلان تاع الانفستيسمون تاع شباب القبائل ولا تاع الولايه في اللي شباب القبائل. المشكل اللي تعرفوا كاع بليك ما كاش دراهم الاستاد اللي بقى لك 12 سنه مازال تستنى اوتيل 5 مليار دينار بريزيدون 5 مليار دينار بريزيدون واش كنا قادرين نبنيو بهم برنابيو ماشي برنابيو واحد زوج تاع برنابيو جياسكا وواحد ليكيب واحد اخرى انا نهار جيت انا جيستوني لاسيونيل دالام ونقولت يفو لازم يحلوا لونكيت ايكونوميك دوك ولا وصل الوقت وين عطى لي الحق باسكو درت بزاف لا بريسيون على لو نوفو ستاد و 12 سنه ومازال ما كملش جو بونس كو c'est très grave pour le football algérien. Pour le club le plus titré d'Algérie, hein. Ah oui, ان شاء الله تكون كاينه une salle de trophée et qui نهضروا شويه ماركتينغ باش يزيدوا يدخلوا شويه الدراهم. فوالا جيسبر كو يوغا ان تور فوالا كاين ميوزي دو لا جي اس كا كاين ميوزي دو لا جي اس كا داخل كاين سونتر كوميرسيال داخل وان شاء الله تكون لا في كاين تيتر سميتو كاع لي كوب اللي ديتوهم كاع ما عندكم ماشي كاع ما عندنا باسكو كاين دي كلوب اللي ما عندهمش ميم با لا كوب اللي داوها العام اللي فات ولا ماشي دوك حنايا واش لقينا الاخرين نخدموهم دي ريبليك باسكو داوهم كيما قال لك سرقوهم كاع وداوهم كاع المشكل هذا ملكيه النادي عندكم حق جزء قضائيا معاهم ما عرفناش وين راهم حنا جينا صافي يوناني دمي ما عرفناش وين راحوا هذو لي تيتر جو بونس كو دوك يتحل الموزي ان شاء الله نديرو دي ريبليك لازم نديرو دي ريبليك باش ان شاء الله ان شاء الله ميرسي بوكو يعطيك الصحه ميرسي بوكو رياض برك شكرا يعطيك الصحه ايفيدامون تلقاو كاع هادشي على لا باج جو اي بي اون بودكاست سور Instagram et sur la dernier message une dernière question قبل ما نخليو البريزيدون يروح باسكو على بالنا بلي لا encore plein de choses à faire في هذا اليوم sachant que البارح تلعب الماتش اليوم لا جي اس كا on y croit et tout le monde y croit على كل حال c'est le grand retour ça fait عام ونص ولا عامين ملي راهي ترجع كنا في اون سيزون وين كانت ريليغابل لحقت ولا تلعب على التيتر كما تقول انت مورالمون الي شامبيون هذا العام سي لا تشامبيونز ليغ en plus du championnat يعني on a assez de recul ou l'équipe elle a assez de maturité باش تقدر تلعب sur les deux flancs ou sur les deux côtés يعني que ça soit la Champions League ou le championnat en même temps. donc عندنا الوقت 2 mois باش نلعبوا لو بروميير ماتش تاع لا شامبيونز ليغ فلاني هذا نلعبوا بالك نلعبوا 4 ماتش جو بونس كو عندنا الوقت باش اون سو كونسونطر ديجا دوك لو شامبيونا ومن بعد لي ماتش تاع لا كوب دافريك ثاني اون فالي جيري تري بيان باسكو حنايا حبينا نروحوا دوك لوبجيكتيف اللي اتان دوك حنا لو بونيس حبينا نروحوا بعيد في لا شامبيونز ليغ دافريك يفو با اوبلي كو لا تراديسيون تاع لا جي اس كا توجور تروح بعيد
في لي كوب دافريك. كومبيتيسيون africaine. ان شاء الله اون فا ايسيي افيك سو جروب لا. ثاني ما نساوش لو شامبيونا وين عندنا دوك دو ماتش دو روتار رايحين نلعبوا ديجا لو بروميي ماتش دو روتار كونتر شلف نهار السبت. جو بونس كو اون العام هذا اون ان افيكتيف ريش اون لي مويان دو جوي لو تيتر اون فا لو جوي ا فون جوسكا لا ديرنيير جورني كيما العام اللي فات. جو بونس كو ان شاء الله نكونوا parmi les premiers ولا لي شامبيون العام هذا. مور لاغريسيون تاع الدرني ماتش اللي كان تعرض ليها الفريق، لي جوار راهم ماهمش متخوفين من لا سويت تاع لا كومبيتيسيون؟ نو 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 ماهوش متخوفين. نساو ديجا هذاك الشيء ما اثرش علينا باسكو كي ولينا من لا كاليفيكاسيون في لا كوب دافريك من قبل ديجا ما نروحوا حنايا اون سونسيبيليزي لي جوار وننساو لا ديفيت وننساو واش صرا كاع في تيزي وزو. جو بونس كو ils ont réagi positivement في la Coupe d'Afrique. نسينا هذا الشيء même le public, il y a beaucoup de public qui a regretté هذاك الشيء ولا qui a condamné هذاك الشيء. je pense que ما زيدش يصرى هذاك الشيء. وثاني كاين il faut pas oublier كاين لا سيوتي تاع تيزوزولي تخدم باسكو حنايا الستاد تاعنا اللي دوتي دو كاميرا كاين حكموا بزاف الناس. كاين دوك اللي ما يعرفوهمش راهم في ليدونتيفيكاسيون. جو بونس كو افيك لي كونداناسيون لي سيرتو لي جابوا السلاح الابيض تو سا يفون لي كونداني ما يزيدش جو بونس ما يزيدش صار هذا الشيء في تيزوز. بريزيدون حبيت نضيف عبسه قبل ما نكمل. حبيت نقول حاجه على حابين يبوزيو لي كيسيون هو لازم ليبيريو على بالي في الماتش تاع سي ار بي جي اس خلينا نقولوا باللي البعثات، لكن شفنا السي عليق وقف معكم جوسكو بو باش ما تعرضوش لعقوبات كبيره. مش يوقف علينا قال الحقيقه. دوك تهضر الحقيقه هذاك هو. انا واش قال هذاك اللي صار ما صار حتى حاجه واحده اخرى. كونتر العقوبه كانت قاسيه بزاف. لو كان نورمالمون سي دو ماتش دو سسبونسيون دو ماتش افيك سوسي داروا لنا 4 ماتش. انا ثاني جي با كريتيكي قلت لهم بالك نستاهلوا كثر. فهمت انا هذه هي. جو بونس كو سا فا دوني الاخر ريفليشي بور لي زوتر كلوب ولا لي سيبورتور الاخرين ما يزيدوش يديروا هذا الشيء في الستاد. باسكو الخساره شكون يخسر الفريق تاعو. اليوم خسرنا ديجا راكم تشوف رانا نلعبوا على الاكستيريور سبورتيفمون رانا بالك خاسرين. وثاني يفو با اوبلي فينونسييرمون حنايا تيكيب تيزي وزو تاع ستاد 500 دينار ندخلوا بزاف ندخلوا بزاف نعاود شغل يعاونوا فوالا يعاونوا بزاف ثاني فوالا يبو في دوكسيجين بور فوالا. شريف راه يدور اسم في راسك او يدور مدور في راسك او يدور مدور في راسك. شت عينيه فهمت باللي مدور في راسك. بريزيدون وين راه بدلت المدور؟ انا بزاف ما شفتوش. دوك حنا اون سي ريكونسيليي جي اوكان بروبليم افيك نهضر لك على لا ليغ. دوك لا ليغ كاين سكرتير جينيرال كي سون اوكيب. جو بونس كو اون ا اونتيري la hache de guerre. J'ai défendu que l'intérêt de mon équipe. Je pense que le message est passé. On a tête à tête انا ومدوار ونحنا on a enterré خلاص. هو يخدم خدمته وحنا ثاني كيف صح. جيتي ان بو بالك بعيد بزاف. لا غالب يفوك جو ديفون باسكو انا جيت جديد في الوقت هذاك. انا دوك يقول لك هذا جا جديد ما يعرفش الفوتبول هذا. يحبوا يحقروني يحبوا كيفاش يبدلوا لي ماتش دو جو افون الماتش يتلعب الماتش يبدلوا لك لو جو. انا غاضني الحال بزاف وين انا ما سكتش وين انا دفعت على الفريق تاعي. برافو يعطيك الصحة. Et espérons qu'un jour on parlera de l'enterrement de la hache de guerre بينك وبين حناش ان شاء الله pour le bien de la JSK. هذا واش انا حابين. انا ما عنديش مشكل معاه. انا ما عنديش انا قلبي بيض. لو بروبليم كي سبوز هما ما يخلوكش تخدم. يخلونا نخدموا انا ما يخلوناش نخدموا. كيفاش مازال ما بداش لا سيزون يهضروا يعرفوا لو ريكروتمون يعرفوا يدخلوا روحتهم. ما فهمتش انا. ils ont critiqué l'équipe ولا لو ستاف افون كو نبداو لا كومبيتيسيون. وثاني حاجه اللي ما فهمتهاش الناس بزاف ما فهموش. يقول لك شوف ملال علاه نحى ديما ça veut dire ديما لازم حتى يخسر 4 ماتش 5 ماتش باش يروح ديما.
دوك نفهم الناس على نحيد ديما. On est là jusqu'à midi يا جماعه. فوالا ديما كملت لا سيزون دانا اون ريونيون هضرنا على لي زوبجيكتيف قال لك انا ما نلعبش على لا كوب دافريك نلعب كل لي شامبيونا وانا خممت باسكو شوي كونفرونتي à un autre palier لازم نلعب لا شامبيونز ليغ دافريك ولينا 10 ans après لا جي اس لا تراديسيون تاع لا جي اس كا سي دي aller plus loin possible dans la coupe d'Afrique وانا انا خممت ديما باسكو نهار جا ديما قال لي انا سوي ان فورماتور باش جبتني باش ندير لي تيت راك غلط في لونترينور وثاني انا يبقى يتكلر هو ثاني صراحه فوالا داير بون سيزون لا ريميرسي جبنا لونترينور جديد باش نبداو سور دي بون باز علاش نخلي ديما يكمل بالك 4 جوني ولا 5 جوني ولا ما نروحوش لي بول نحي ديما جيب لونترينور واحد اخر واش يقول لك واحد لي جوار سي با دي جوار ما داروش بريباراسيون مليحه تو سا انا جي بيان بونسي ديما داير اون سيزون مليحه راح عندي دي تري بون ريلاسيون معاه اليوم تري بون ريلاسيون معاه جبنا فيلود وين عنده ان سي في ريش في ناسيونال ولا انترناسيونال دي تيتر تو سا جبناه اون تراسي دي زوبجيكتيف ونبدينا لا سيزون سور دي بون باز صافي جاب لي جوار استشرناه جبنا بريباراتور فيزيك جبنا كاع واش لازم لي كونديسيون واش لازم باش نبداو لا سيزون باش نكونوا باش نلحقوا لي زوبجيكتيف اللي تراسيناهم في ديبي سيزون الناس كاع قال لك هذا حوز لونترينور هذا صافي لونترينور تحوز حتى كي يخسر ماشي حوز حتى كي تخسر 4 ولا 5 تاع لي ماتش ولا دير له لي كومبلو حنا سي دي بروفيسيونيل دوك جزنا نوتر بالي ما استنيناش نولوا لا كوب دافريك كيما قال لك في عام ونص انا قلت لا كوب دافريك بالك دون 3 زون الحمد لله جات لا ريوسيت جات لا بيرفورمانس وحنا انا شفنا بعيد دوك الحمد لله دوك او فيلود اون بلاس ثاني فيلود او يخدم عنده ان كونترا دو 3 زون عنده دي زوبجيكتيف نتفاهم معاه كاين ان ديريكتور تكنيك وثاني كونسيي تاعي للشيء لا يتبع كل شيء لا يتبع في لا فورماسيون لا يتبع ثاني في الستاف هذا التكنيك وفي ليكيب جو بونس كو لو كان نمشوا هكا مع بعض انصامبل لو بوبليك هذا ولو ستاف ولا ديريكسيون on va réaliser beaucoup de choses dans peu de temps parce que nous sommes armés كما يقول لك دو بون فولونتي بون فولونتي ماشي غير دو بون فولونتي ما ناخذوش على الفريق هذا حبينا يولي لبلاصتو اللي راحت له صافي 10 هذا هو المشكل الحمد لله او يولي غير بالعقل وثاني الناس يفو كو الناس تقبل الخساره باسكو الشامبيون عنده 30 ماتش ما نقدروش نربحوا لي 30 ماتش سي امبوسيبل كاين وين ماتش صعيب نربحوه كاين وين ماتش سهل نخسروه كاين يفا يافوار اوسي دوتر ديفات يكونوا ثاني بزاف لي سوكسي نقول لهم لي سوكسي يكونوا بزاف ان شاء الله العام هذا لازم باك البيبليك يامن بالبروجي هذا سبورتيف وان شاء الله انصامبل بور اون تري بون سيزون ان شاء الله ان شاء الله ميرسي بوكو شفنا اللي كان كوتش بريزيدون شفنا اللي كان ضيفنا في هذه التصريحه على جوج الصباح في هذا اليوم اكسبسيونيلمون اون اكسكلوزيفيتي بعد التصريحه ديالو نذكروا باللي جانا بعد الفوز على الشبيبه اللي كان البارح امام الوفاق في ملعب بولوغين بهدف مقابل 0 الماتش كان بلا جمهور وهكذاك الشبيبه كونفيرمي ان تو كا حنا نصوت لو ميور لا جي اس كا بتيتر ان ميساج بوزيتيف ولا ان ديرني مو الناس كامل اليوم يسمعوا فينا في هذه التصبيحه في جو محبين الشبيبه وكره القدم الجزائريه انا الميساج الثاني اللي راح نبعثوا هذو الناس تاع لي ريزو سوسيو اللي ماشي يخلطوا انا ما نتبعش ديجا ما نشوفش لي ريزو سوسيو كاين اللي يشوفك مع المينيستر يقولوا من راندا او من هكا جو بونس كو حنايا رانا في الجزائر والمينيستر الجيريان مانيش سي با ان جويف تو سا ما عندي حتى مشكل معاه وين كاين صح كاين une guerre هكا une petite guerre هكا مع تو سا تو est rentré dans l'ordre الحمد لله اليوم لقينا واحد لقينا مينيستر اللي يسمع لي بريزيدون دي كلوب اللي يعاون لي بريزيدون دي كلوب باسكو اليوم باش انا رحت عند المينيستر ديجا بور لو ستاد باش نومولوغي ستاد تاع تيزي وزو اليوم عندي ان غران بروبليم لو ستاد تاع تيزي وزو وين رايحين نلعبوا لي وين رايحين نلعبوا لي بول عندنا بروبليم ما كاش لو سيرتيفيكا تاع لا فيفا وين انا تقرب عند الدي جي اس وين انا تقربت عند الوالي هذا لازم انا طونك بريزيدون دي كلوب لازم نشوف فوالا نشوف مينيستر بور l'intérêt de la GSK et le ministre il est là pour servir tous les clubs algériens ou le sport en général الحمد لله اليوم
اليوم انا نتفاهموا يسمع المينيستر اللي يسمع اللي يستقبلك كل وقت كي يكون عندك ان بروبليم. جو بونس كو انا راني هنا برك باش نديفوندي لانتيري تاع لا جي اس كا، ما رانيش انا لانتيري بيرسونيل ولا ندير كيما قال لك في السياسه. جو بونس كو هذه بلادنا، وان شاء الله الناس هذو يتفطنوا ما يحوسوش يكسروا بنادم اللي يحب اللي عنده لا فولونتي باش يافونسي. وثاني باسكو لو كان ميتومولوج شي اوبلي كان ميتومولوج تاع زوزود ونا رايحين نلعبوا احنا لو 5 جوي راكم تشوفوا فيه. كاين اللي يسمى ما عندهاش ستاد، كاين البارادو راهي تكاليفيات. رانا حنا توا زيكيب صافي دي انا لازم نروح لبشار باسكو بشار اللي التيران اومولوجي صح. نروح نلعب انا بيرسونيلمون لي كونديسيون التكنيك اللي رايحين يساعدوا لا جي اس كا في الستاف تو سا نروحوا نلعبوا فيه بشار. وبشار ثاني الجزائر. وي كاسب تاع الجي اس كا سوجون ليفر. جو بونس كو جي اتي لي زانتونسيون تاع الاخر تاع المينيستر لا جونيس دي سبور لا جونيس دي سبور اللي عيط ديريكتومون جوستومون il a appelé directement les concernés باش ينترفينو باش يومولوجيونا الستاد ونشكروه. على خير. فوالا ميرسي بوكو، يعطيك الصحة شريف ملال رئيس شبيبة القبائل اللي كان ضيفنا في هذه الصبيحة اون اكسكلوزيفيتي على جو. ميرسي توا شريف حداد. عبدنا بلي البارح سيتي لابوريو بور توا البارح في الليل حتى ل 23 واليوم صباحك معنا. يعطيك الصحة. ميرسي شريف ملال. نميرسيك. كي حرز ربي انا فدي غرزن جي اس كا ان شاء الله دوساني غرزن مش ثاني شوحن انا جي اس كا تالي اتنرني امكي نوث انو من زريت ان شاء الله. فوالا الناس اللي تدينا كاريمون. الي شريف ميرسي. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة ليكيب. ميرسي ليكيب ادوما اوسي. يعطيك الصحة رياض، ميرسي ليكيب، يعطيك الصحة بريزيدون على حضورك اليوم. ادوما ان شاء الله. ولا خلينا نتلاقاو غدا ان شاء الله. علي يعطي الصحة كريم الخضاري ريداكتور شيف تاع لا ماتينال هو اللي كان مور هذا الموعد تاع هذا اليوم. الياس اللي في الانتاج كذلك. نتلاقاو ان شاء الله غدوه. ما تنساوش اليوم عشيه كاين فوسات على 4 اي بي لا سيسيون لايف ابارتيغ دو 21h مع ياسين و ابا ياس. دونك ان نو با غاتي من الساعه حتى ل 11 تاع الليل. حنا نتلاقاو غدوه ان شاء الله على جو الصباح. لا ميور دي ستاسيون سي بيان جو راديو، لا راديو كي vous fait plaisir et qui vous informe en temps réel. الله يدوم هناكم، الله يدوم قصتكم. سلام.